نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سجئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحن نقص عليك نباهم بالحق انهم فتيه امنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونه الها لقد قلنا اذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه الهه لولا ياتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين عباد الله عباد الله ان الله سبحانه وتعالى انعم علينا بان عرفنا بالتوحيد عرفنا بتوحيد الله. هدانا الى دين الاسلام، دين التوحيد. دين البراءة من الشرك. فطيبوا بها نفسا. وقولوا في صباحكم ومسائكم بلسان القال. وفي كل حال وفي كل وقت بلسان الحال رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا فلا نعمه فوق نعمه الاسلام دين التوحيد ولا نعمه فوق نعمه الايمان الايمان بالله كما هو باسمائه وصفاته الايمان بتوحيد الله تعالى لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله فنعمه التوحيد فنعمه التوحيد امثل النعم على الاطلاق من فاز بهذا النعمه فاز بكل نعمه ومن حرم هذه النعمه حرم من كل شيء حرم من كل شيء خسر الدنيا والاخره خسر الدنيا والاخره فيا عباد الله فيا عباد الله اشكروا الله سبحانه وتعالى إذ هداكم إلى دين التوحيد إلى دين لا إله إلا الله اشكروا الله سبحانه وتعالى اشكروا الله تعالى على نعمه كله وان تعدوا نعمه الله لا تحسوها وان تعدوا نعمه الله لا تحسوها ولكن ولكن فوق كل النعم وافضل كل النعم على الاطلاق نعمة لا إله إلا الله، نعمة لا إله إلا الله، ثم نعمة خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم، اللهم فاشهد، اللهم فاشهد، إنا نشهدك ونشهد ملائكتك وجميع خلقك أننا نشهد أنه لا إله إلا أنت وان محمدا عبدك ورسولك وخاتم انبيائك ورسلك. اللهم فاحينا فاحينا على دين التوحيد وعلى مله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وامتنا على دين التوحيد وملة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم واحشرنا بنعمة في واحشرنا على وابعثنا على نعمة التوحيد وعلى ملة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإذا جاءنا الملكان في القبر فثبتنا يا الله فثبتنا يا الله على نعمة التوحيد لا إله إلا الله وعلى نعمة خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم اللهم انا نشهد انه لا اله الا انت وان محمدا عبدك ورسولك وخاتم انبيائك ورسلك اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله ان الله خبير بما تعملون بارك الله لنا ولكم في القران العظيم ونفعنا بالايات منه والذكر الحكيم اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة، اللهم ابعثه مقاما محمودا يغبِتُه به الأولون والآخرون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وعزوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. وقال صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وقال صلى الله عليه وسلم خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم عباد الله رحمكم الله اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا وأقيموا الصلاة ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر